سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ هانيين بخير؟ نتمنى تكونوا مزيانين. بغيت ندير معكم غير واحد الحاجه زوينه راه عند هذا البرد اللي فيه الرواح، اللي فيه الكحال، اللي فيه الصدر ديالو كيوجعو. شوفوا عندنا هنا التشين ها هو، وعندنا اللي تقدروا ديروا ليمه ولا تشينه ماشي مشكل، انا بغيت ندير غير شويه. وعندنا الجنجبير، سكينجبير هكا داير خضر. صافي واحد الحبات ديال عود النوار نوريهم لكم، كيسميو له القرنفل. صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نغسلهم ونوريكم شنو غادي ندير لهم. هانتوما البنات كنقطعو هكا دريرجات باش نوريكم كلشي تشوفوه كيفاش داير. هانتوما جبت هاد الموس الصغير ما كيقطعليش، ماشي مشكل، حتى هادي نديروها غير هكاك ماشي مشكل. ها الجنجبير راني قشرته، حتى هو كنقطعوه هكا طريفات. البنات عندنا هاد الكاسرونه ولا بحال كنديرو فيها الماء، كندير ديال الشري، هذا ديال بلاد راه دايما هو اللي كنشرب. ديروا شي ماء ديال الشرب اللي كتشريو، حيت الماء ديال السقاكي ماشي مزيان. هانتوما كديروا هنايا حساب واحد 2 كيسان كبارين ديال، ماشي كبارين، كيسان صافي عاديين ديال الماء. هادشي كلشي راه مغسول، هو بحال والو ما غاديش يتهز ليا، بصح معليش نحاول. مزيان راه تهز هو. دابا غادي نمشي نديرو يطيب 10 ديال الدقائق. منين يغلي تخليوه 10 دقائق، بين يغلي تخليوه 10 ديال الدقائق صافي وتطفيو عليه. عود النوار، قرنفل، هو كنختارو غير دوك الحبات هكا وكنديروهم، ما نديروش داك التخت ديالو. راه غادي نوطي عليه شويه بالمغرفه باش يدخل. صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نديرو يطيب، ملي يطيب نرجع معاكم. هذا البنات واحد الوصفه ما غاديش نقول لكم كي دايره للرواح، غير ديروها، ما تشريو لا سير ولا كنينه لا والو. ها هو البنات راه كيطيب، شوفوا هانتوما دابا راه قريب يطيب، راه كيفيض لي على البوطه ولكني ماشي مشكل. واحد الدواء فعال بزاف. صافي البنات ها هو طاب، شفتوه؟ ما بغيتش نفرغ هنا، غادي يتزلع لي، خصني ندير شي تبصيل ونخوي. الشي اللي بغيت ندير. وسخونه، انا ما درت لا الصفايه لا والو، نخوي قدامكم هانتوما. نرد فيه داك سكينجبير هو. صافي البنات دابا غادي ندير فيه العسل. ها العسل هادي راها زوينه، هاد العسل ما تكثروش بزاف، هي الا جا بلا العسل احسن، ولكن اللي ما يقدرلوش يشربوه بالعسل. ها هو البنات واعر، واحد المشروب واعر. سمحوا لي راه تزل عليه الماء في الطاسه في الطبيص الصغير، ماشي مشكل. هانتوما واعر، بسم الله. واحد المشروب البنات واعر صحي، وجربوه غادي تعرفوا. تجربوه، يشربوه الكبار الصغار الاطفال كلشي.
ما تخافوش منه البنات اللي عند النساء اللي حاملين ولا الوليدات الصغار ولا الشوابن ولا كلشي اللي فيه السكر، كلشي يشرب هاد الشي هذا. بصح اللي فيه السكر كنقول لهم ما ديروش العسل، شربوه هكاك واعر لا عند هاد البرد الرواح الكحل كلشي بلا ما تشريو لا دواء لا سيرو. انا كنت عيانه راني عليه اللي بريت الحمد لله.